وزنه. اوقف هسه، راح اجيبه واجيكم. يلا. بس خل تخلص يلا. يلا. يلا، امش امش مصطفى انت وحماده وانا راح. لا، دزيت لي الصورة، وين دزيت لك اياها؟ لك انزل انزل انت، انزل من عندنا. كان غير انتو على يمي، كان يمكم. وين انت؟ انزل، شو يقول؟ نعم. بقى اوف الله، لا تجيب ولا واحد، خليه يخمطها ويجينا كلها. لا حبط بدلات الله ولا. علاوي يضرب، احنا زين اعشاب طبية، علاوي لا. يقول شلون غير انتم يمي، شلون انزل؟ يلا تفضل غير. لا يا اخي. نعم، خليك بال live، ورا الجولات نحكي، خليك. اوه، خليك وش اسمه، وقام يقمز علينا. شوف ان انت هم دزلها من يمك، هم دزلها من يمك ولك. ماكو خاله، مو صديقه وياي. لا تبين. هذا البحث بنين الموسوي، هياتها. اي، دزلها، خلينا نتعرف عليها. هاي تعجبني، سوالفها حلوه، تعجبني. اكو واحد اسمه وحيد الموسوي عنده 1900 بال live مالته. هاي تقول لي شو اسمه، يقول لي. okay، مو قلت خاف تحول ذكر، بس نفس الاسم يعني. ما ترضى، ما ترضى، مليت. خابها. مليت والله، ما ترضى، مليت ولا عباس، شوف يا عم. والله يوم بختها اليوم ما صعدت، ما صعدت، بختها. طالع ساعة وياي. تباوع على live نا بتليفونها الثاني. خطية، بس يا حبابة، خوش بنية. حبابه حبابه، انا سوالفها حلوه. اي والله، بنية ومستورة وعلوية. حبابة عمي. الله يستر يا صديق، اقول لك علي هادي، ترى البنية صديقتك، كنا نصعد سوا بالانستغرام انا وياها وحيدر. والله انا مرتين صعدت وياه، صعدت ويا احمد، بنية محترمة يعني، اشوفها وخوش بنية. لا، حبابة، سوالفها حلوه، مالات هنا، سوالفها مال قبل حلوة حلوة كلش، حلو محترم. البنية صديقتي، هسه تصعد قدام العالم، على شنو كذاب؟ اصعد كبس. اصعد كبس ليه؟ هسه انت غير تجيبوها واصعد كبس. لا، واحد كتب تعليق. هاي بس حمد. ليش بكيبي؟ هلا عمو. هلا عمو، شلونك؟ الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. احنا قلنا لك بني الموسى وجبت لنا واحدة صيح لنا عمو، ما من عممت راسك. ماردو عزيزتي، ما نلعب جولات، ننتظر شخص، ممكن تنزلين؟ Okay. Okay. اسفين من عندك عزيزتي. Fine, thank you and you. Fine, thanks. ترى قومي، where do you live? Bye عمو. Bye عمو، خايبة من عمل عماك، عمي بيت طالبتني عمو. بني الموسى وياها رجعت من التليفون، ذبت التليفون، يلا ذبلها، دزلها دزلها. ذبلها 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 علي. نشكر رب العالمين على كل نعمة وعلى كل شيء بحياتنا. دزلها علاوي. والله تزرقها. دازلة دازلة وعلي. صباح هنيء ويوم جديد هاي وجمعة مباركة بعد الجولة، عليكم يا شوفوا. رب. أول الناس أقول لكم جمعة مباركة، إن شاء الله كلها رزق وطاقة إيجابية. ما تقبل، ما تقبل والله. وشفينا شر أولاد الحرام بحق محمد وآل محمد. خاف خاف. شكرا لكل اللي حاضرين لحد الآن، السلبيين والإيجابيين، على رأسي، ما راح يحطون بجيبي شيء. باوي علي قصدي. الناس الزينة ويخلي الناس السلبيين أيضا، اللي أنا ما مأذيتهم ولا متجاوزة على أحد. والله أنا صحيح. أحبكم هواي هواي، إن شاء شغلتنا. الله صباح هنيء وجميل عليكم وعلى عوائلكم، والله يحفظكم بحق محمد وآل بيته. نورت. تصبحون على ألف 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 خير، صحة وسلامة يا رب، ومع السلامة، وانتظرونا إن شاء الله باكر ب live جديد. Bye bye. سعيد الصحاف ما يلقى هيك معه. بعد. سعيد الصحاف. العراق، انا اسميكم طليان العراق، راح اشتغلكم. والله أنا ما فتحت بيتنا متوفى ابنه. ابو جنة وبني الموسوي عركة. يا هو. عليه. يوزع لا لا والله زيارات. والله زين، والله هذا الانسان زين، بالله عليك. شو تريدين؟ وطنية من رأيك شو تريدين بنين؟ مرة بس طالبت بحقي، حالي حال العالم الفازت، انا منكد عباتي كلهم. ايه، كلهم يتيحون. مرة بس طالبت بحقي، حالي حال العالم الفازت، انا منكد عباتي كلهم يطيحون، يظل واحدهم مثل الناعور يفتر. ماي. انا اعرف وش بيهم، هم مضغوطين وظل الضغط كل عمركم واكثر. مرة بس ما تمشي طالبت بتشوف مع الاسف عليك علاوي، والله انا من لا الضغط. يشتغلهم، سلم لي على بنين، قول لها يشتغلك. لا لا. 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 تقييم. انت يا ابو الجنة محمود، كل ما حزمهم بس اطلع الماضي مال الانستغرام. لا لا لا، ما اقبل لك. okay خالد، انت شو كنت تعطيني الضوء الاحمر؟ حتى علاوي اشتغلت. بالنسبة لابو جنة عوفوه يفيد العالم يا معودين. عوفونا من ابو جنة، بنين الحنين. عوفوه يفيد العالم. لازم ازوجك خالو، هاي شيماء معدله. ايه، اسمه كفار ولا ايه؟ قاعد على الكفار. شردت شردت واتنا شردت اشرد اوقف. علاوي يروح للحلاق. شبيه الباحة مسوي. حلاق شوية تحديد من ناتج. علاوي، اي والله، يعني وايد لحيتك علي علاوي، خفف شويه. وين مسويها؟ عقلك علاوي. ايه، هاي عندها شيف رقي، شو ايش قد تحبين الرقي؟ مخلي رقي يصل. مو مرقي. رقي، هاي هدومها، هدومها مو رقي. خالد وين اهلي؟ وانت وين اهلك عنك؟ سايبينك هيك تقل ادبك، هذا منظر. يا عم يا عم. لا عيوني ما صار، شنو ايش قلنا عمي؟ كويس. يا ابو خالد، حياك الله ابو خالد. يا اخويا، اي والله جاي اجيب لكم وصل، بس انتم ما جاي تثبتون اموركم. خالد جيب لنا شيء نظيف. هو جاي أدز. بونجور، كيفكم؟ هلا. الحمد لله. شو الأخبار؟ قوم عمدتك وطلع. يباشر هذا ابنك ابو العيال يباشر عاض ما ملقح. من وين انت يا ليليا؟ من سوريا. من سوريا، والله حياك الله وحيا الله سوريا، تحياتنا. انت الحين في سوريا ولا في بلد ثاني؟ لا، ماني بسوريا. ابو خد وين شنو ماكو شيء يا عمي. لا. ما علاوي يحترم الامرأة، عيب، مرأة صاعدة معنا. عمي جاي يقلب بالتعاليق بالتعاليق. خبرتنا. بالتعليق، لا لا حبيبي لا. لا والله شو يا عمي؟ اسم الكريم لو شو اسمها؟ ليليا. نعم. ليليا. ليليا، دير بالك ترى هذا ابو العيال عاض ما ملقح. قال بال comment عم بيقولوا لي انه انتم بتسبوا وقت اللي يطلع معكم بنت. يعني هسه إحنا سبينا؟ سبينا؟ لا. مو مزحنا وحكينا في شيء حلو وسولفنا؟ من تشوفينا نسبك، شو بدك تقولي علينا قولي. سب الخفاجي، طلعوا صورته وبالنعال دق دق مرخوص. هسه عوفك، صاعدين جولة، عوف المسبات، اقعد صاعدة ويانا بنية، احترام للبنية يا اخوي. اذا انتم بدكم تطلعوا مع حدا تمزحوا وهيك عادي، انا بنزل، بس اذا بدكم تزعجوني خلوني انزل من هلا. لا بس والله. في حد غبي يزعج هذا الجنس اللطيف، البنية الحلوة المؤدبة. لا بس قصتها حيل كبيرة قصي. هسه انت ما تقول لي انت تحلم. الخالق. تحلم تحلم، هاي الصبح تقعدك من النوم كله، قوم تقبر قلبي، تمشي على ابري. ابن ادى احلى عمي. منها، ادى احلى منها، طبوا لي ذول الجيش. ابن عمي، لما تقول لك ابن عمي وتقول لك قوم على كسر السفرة ابن عمي. قوم على كسر السفرة ابن عمي تسوى الدنيا كلها. طفرت بنت عمي. تردت بنت عمي. لا روح للحلاق يرحم امك. بدحت امك راح اجيب لك. 5000. قصي قصي. 5000 تحليل. قصي راح اجيب علاوي علاوي قول علاوي شو مصعدني ويا العالم سويت فيه، راح اجيب هذا علاوي الشاعر صاحب زينب بنت الديوان. لا صديقي علاوي صاحبي من اربيل. خوش وليد جاوش بيه صاحبه هو. لا بس هو ما مستوى طلع خطيه من الناس. انطي خالو اخذ انطي احكي المعلومات مال بنت الزيو حتى الخال من يصعد ويانا الخال يبلش. هو علاوي طلب جولة. علاوي شلون؟ عمي هذا صديقي شنو السالفة؟ اي علاوي لا. علاوي علاوي محمد شلونك؟ قصي شلونك؟ معود قمت اخاف منك، جيت اخافك واتساب قلت خاف يشيلونه حاطينكم بالجريده انت وبنت الديوانيه وطلاق والدنيا مشتعلة صايرة بالغنادر. يا جريدة. يا معود شفت الجريدة مال بغداد هسه صورتها دزك اياها على الواتساب. خرب ساعة السوي. والله يقول لك طالبه 50 غايب و50 متقدم، ادري ايش ماخذ؟ ركن 600 بالمنصور. سؤال شاعرنا سؤال. قول حبيبي قصي. علاوي نعرفك على الخال المهاجر قصي. يعني صدق انت تريد تاخذ بنت الديوانيه صدق لو شقه لو live؟ لا خربت كان الموضوع خرب. لا انت بدايتك بنيتك صحيحه لو اي صحيح اي صحيح اي صحيح. يعني انت مو رحت ويا انت ويا اهل الشمال رحت له كذب؟ اي رحنا. لدغت؟ ها؟ لدغت؟ لا طبعا. عافية عليك. كان يحبه. اسمع حمد والله جاي احكي وياه بجد بالله. الوحيد هذا الشخص انا احترمه. يعني ما غلطت عليه. حبيبي قصي. افتحوا لنا الجولة افتحوا لنا. من رحتوا للفندق. ما رحنا فندق. ولعت بالبيت؟ فقط صديقي يعني اهله موجودين. ماشي. لعد بشرفك ماخذ وياك هذا من الموصل شو اسمه؟ شيفان هو شقة اهله. ادري بشرفك لعد انت ماخذ ستيفان ما ادري شيفان. انت رايح انت وانسانتي تتفق على سنة الله ورسوله. لا ما كنا رايحين نتفق على سنة الله ورسوله. لعد رايح تلدغون؟ لا عمي لا. لعد شلون انت مو هاي اجاها موبايل هدينا. ما هو بقى شاعرنا حدث العاقل بما يليق. نصدق لا عقل. خالو علاوي صديقي واخويا عالم. بابا انت وياه على راسي. اسمعني يا اخي، مو هو همتين انا هم قد عمه قد اخوه كبير. على راسي حبيبي قصي. يعني هو هسه استخدم الغباء للاسف الشديد. مجتمعنا بهالقد الشعرايه يكلب. انت رايح انت وبنيه للشمال، شو تروح تصلون بجامع بابا قرقر؟ ايوه. لا ترى رحنا ساعات احنا ما ضلينا. انت المفروض بلايفك توضح تحكي وكذا، عرفت؟ نوبه يقولون حامل، نوبه يقولون انهزم منها، نوبه بعد هي هاي شفت يعني؟ لا خالو حظك ببختك بعافيتك. من طلعتوا انت وياها لما رجعتوا لدغت. قصي اسالك سؤال بس ما تزعل. لا والله. انت شو عليك؟ حلو والله ذهب. على والديك. ذهب والله عمي حق الولد وانا اسف اذا ثبت عيد درب اللدغه. هذا قصي بابا، ها قصي علاوي قصي ها قصي ديال عرف قصي صعد وياه، انا صعد وياه هواي. قصي اذا يقول احرقه للتيك توك يعني يحترق. لا ما يحترق ولا هم يحزنون. الولد قال الحقيقة وكفوا منه، ما في الحلم الدبابة اللي في راسه. ذهب علاوي، ذهب صديقي واخوي هم. لا انا ما اشوف الفيديوهات. اول ولد قال لي شعليك بعد هذا ما له علاقة. تكبيس وشير يا ولد، تكبيس وشير، تكبيس. لا ما انا ما اريد اكو ناس يعني انه يقول لك حبيبي انت مو قلتها هي بعد كم. ليش نحكي بانسانه ما موجودة؟ اي لحد ليش هي ب live اصيح حامل انا حامل انا؟ شنو السالفة؟ ما فيش حكي. ها؟ ما فيش حكي. هم اثنين وياها. هذا ليش تحذير؟ جاري تحذير. علاوي علاوي علاوي. انزل. اطفر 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 علاوي اطفر، كفو منك ما بيه، كفو منك، اطفر اطفر علاوي. ليش خطيه علاوي؟ يتكذب وجاء تحذير. لا لا، خطيه علاوي، مو هذا. تدري شنو؟ التيك توك ياخذ محتوى مخيف. ما مسوي شيء الولد، لا حكي لا سب. علاوي خوش شغل مرتب وهاي. حمد حسان، الولد ما له علاقة به، الولد ما له علاقة به اللي ما لك شغله. حمد مد سؤال، هي حامل من شيفان؟ منين حملت؟ قال انا احكي لك القصه، وانا وياه حتى انا admin يمه بالصفحه مالته. Admin. ونتخابر انا وياه من اربيل، اي والله الولد قصي. افتروا عليه افتروا فره كاملة عليه. قصي حبيبي. يا خالد. خالو. ستيفان زين، زين شيفان شنو دخله بالموضوع؟ قصي قصي شايل لسان هالطوله. زين شيفان شنو دخله بالموضوع؟ ستيفان يريد مشاهدات، خربوها عليه، راد يتزوج وخربوها، هو قدام العالم دق على صدره قال لهم انا اريد اتزوجها وعلاقة بيناتهم. افتروا عالم من وراء، قام يقرون براسها على مود لايفات، وهي الخسرانه مو هو. هو طلعها من السجن، جاب لها محامي، كل شيء سوى لها، هي مو خوش ادميه البنية. الولد نظيف. ركض وراها بدون مقابل. شيفان كان يحبها. مهدواني هو؟ شيفان مهدواني؟ علاوي لا، مو من الديواني علاوي. لا. انت من شيفان مهدواني؟ لا لا، شيفان مصلاوي. هو بيقول شيفان، يقول بالفيديو ماله يقول جيرانه، وين جيرانه؟ هو من هاي حكي حتى المشاهدات بال live تصعد. هذا ترى مظلوم هذا علاوي، خوش ولد مؤدب، ها تحطه على الجرح يطيب، بس العالم البقية خوات قحبه، عرب خواتهم كلهم. حبيبي. من كبيرهم لصغيرهم، اللي يحكي بالعراق اللي يشمون من عندهم. شيفان انا ما اعرف الولد، بس لايفات اشوف، يعني مو live، اشوف الفيديو، يعني الجماعة مسوين عادة نشر واسمع شو يسولف. وما يختلط بيهم، وهو عايش باربيل خالو، عايش باربيل وعايش ولد كراد وولد من الرمادي ومحترم هو وشاعر ومؤدب. هذولاك شيفان خوات عايش قحبة، واحد من مسار. شيفان عايش بالبربيل. قصي ستيفان شو يصير منك؟ انت هسه شنو ما ترى شو بجيت عليه حمد مد؟ ها؟ بجيت عليه. شنو شبتت عليه خالد؟ داحش هندي يعني؟ هسه احنا صحيح. ما نسد الموضوع، انا بعد بنسولف بيه، وهذا الولد قال ما لكم علاقة بعد. قصي. شد الموضوع. علاوي خليه يفتهم، سولف علاوي ما بيه شيء، سولف لا تخاف، سولف احكي. هذا عسير على ستيفان، اقول له شو يصير تكبيس منك؟ و share، تكبيس و share. انت تسمعه شيل الكتم منه، سمعه لا تزعل ما بيه شيء. لا ما بيش. تكبيس و share شباب، تكبيس و share، يلا اخوتي، بعد عبرنا المليون، يلا شباب يلا شباب. خالد تسمعني؟ خلصان الجوله، خلصان الجولة حمد ما صح؟ okay جيب لنا واحد رابع، خليك علاوي لا تنزل. ماشي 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 ماشي. لابس انا ما مسوي له كتم، وانا هم احبكم، وانا هم احبكم خالي، فدوى قلبكم. فريدة كفو منكم، ما ابي العلم الدبابة. شوفي. شوفي انت، شوفي ما ابي العلم حبيبي، شوفي. ما في شيء، سلامتك. والله هاي الالوان، يعني الالوان جاية معك حلوه، اسود وابيض واخضر، يعني حلو كلش. اهلا حمد مد، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي خالو فريد، شلونك؟ حبيبي شلونك امورك؟ الحمد لله والله ماشي الحال. شافتك وطفرت حمد مد ليه؟ خالو ما تقول لي ليش سويت mute، راح اجيب العلاوي وسولف، خذ وانطلق. العلاقة الولد ما له علاقه، لا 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 ما له علاقة بي حبيبي. قال انت شعلي قصي هاي خلاص يا حبيبي، شعلي لا اخذ ولا راح يشرح لك، راح يشرح لا لك. يشرح لي ولا اريد يشرح لي ولا اشرح له حبيبي، فدوى قلبك، لا اريد يشرح لي ولا اشرح له حبيبي. هو قال لا تتدخل قصي، قال لي شعليك، okay يا حبيبي. هسه يعني ما بيها مجال؟ شنو ما بيها مجال؟ شكو خير حمد؟ لا ماكو شيء، بس سؤال يعني مثلا يصير نقاش. حبيب قلبي تاج راسي، هو الولد ايش قال؟ قال يا اخي ما لك علاقة، خلاص حقه، قال ما لك علاقة، اموره الخاصة ليش نتدخل بها احنا؟ صحيح يا حبيبي. من حقك. طبعا يا حبيبي، ما يصير ما من يصير. حقك. يصير يا عمر، ما يصير يا حبيبي. تكبيس و share، تكبيس و share، ما حد يقبلها. تكبيس و share، تكبيس و share، تكبيس و share، تكبيس و share. انا اسالك على شيفان، انت تفرنا على الولد يا خالي. راحت اللدغه، غير هبطت عندك هسه. هسه الدغه مرة ثالثه. حمد مد، لا تلدغ، الدغ لان انت بعد تنام، الدغ من تقعد على مود سوي لها كسره خماريه، سوي لها كسره خماريه على مود مال البارحة يشتغل عندك. علاوي، اول شغله، انا تعليق اجاوب عليه بعض الاحيان. خالد قصي ما قال شيء، منو ستيفان؟ عيرب امه وعيرب اخته، سجل لي اياها. شنو؟ منو فلان وعلان؟ ما دا افتهم. شنو؟ من هم ذولا يعني؟ ما دا افتهم شنو شهادته، ايش يملك؟ ناس مجادي بالتيك توك، باكر فاتح live، المشاهير مال العراق كلهم اشققهم، هم ونسوانهم شيط بيط. من هو؟ شغل هذا ترى علاوي اشتغلك. خير خير حبيبي خير. ماكو شيء. اي خالو، شكو ماكو. والله الحمد لله. لا تضوجوني. الخال ما قال شيء، ودا يسولف ودا يسأل، ما دا نعرف. لا تخلوني الدغ وانزل هذا. اي والله العظيم انجلطوا. انت بياكلوا موكلتهم شيء؟ لا، ما طعمتهم شيء. هي مشان تعرف يعني. والله كذا من الله سبحانه. والله هيك اجته الجلطة والله يرحمه. وان شاء الله من الثالث. It's you, not you. Hamad, not you. This man. انت تنيس، انت تنيس، انت تنيس، انا نايتك، انا نايتك، انا نايتك يا اخي. Hamad, you my friend. You my انا friend. نايتك. Okay, انا okay. نايتك. Yeah, this man every time he's meaning for me. هذا ينيش على اساس يحكي انجليزي، كذب كذب، ما يحكي انجليزي. انا نايتك، انا نايتك. You. انا نايتك، انا نايتك، انا نايتك، انا نايتك. عير بامك، عير باختك، على اساس يحكي انجليزي. انا فاقد فيه. ليش؟ لبناني. مو جبت لك واحد واحد، لا لا، جبت لك واحد بس واحد. اول تفله قال no you. هسه الاغنية راسا تشتغل. دقيقة. تكبيس و share. حياكم الله اخواني. مريم مريم مريم. Again, no. Man, no. نايتك، انا نايتك. ليش لا لا لا، جاوب. هذا على اساس يحكي انجليزي، هو يحكي عربي، جدد عربي شنو؟ لا، انا اجيب فريقي. جيبه. السلام عليكم. ارحبي خالي. وعليكم احكام. السلام. بنيه محترمه والنعم بيها. ايوان بالايوان، البنية number 1. اعرف منك طبعا. من وين حبيب احمد؟ صديقتنا من اخواننا واشقائنا المغرب. تحياتنا للمغرب، الله الوطن الملك. الله، السلام عليكم حمد. هسه انت وعليكم ليش السلام. جبت طاري ملك ولا جبت طاري رؤساء؟ يا اخي ليش ما تعرفون تحجون ويا العالم؟ هو الشعار مال المغرب، التحية مالتهم. ملك وعير بيك وعير بالملك وعير بالملك الخامس وعير وعليك الله ينعل، تواصل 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 بك الحمد. وطبون الملك. ليش انت تتجاوزون على الملك؟ مناويل. احمد طبق قال لك الهند الوطني. يلا جيب لي هذا الانجليزي، هذا ترى كذب مو انجليزي. عباس، دقيقة دقيقة، عباس الزيداوي، هي حبيبي انت عينك وعين شكو زيداوي. مريم مريم. ادري حبيبي هيثم، خليته يعتذر وجاب كل شيء، حتى خليته يعلق الصليب بالمضيف مالته. خالي ندري بيه شباب، وباكر يكمل الباقي. انت ليش ليش من تصير مشكلة تطفر؟ خالي مو شوي يصير باللحم. انت هيك تسوي، هيك تسوي، ما لك علاقة. يلا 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 نلعب جولة يلا حلوة. توكل بالله. جيب لنا رابع، جيب لنا واحد نظيف. لا والله لا اسوي شاي فلسطيني، ما راح انام بعد. شنو خالد شاي فلسطيني؟ يعني مو مثل شاينا؟ لا لا. حبيبي خرابة هذه كفي. يكفي حبي. خلاص جولة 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 حبيبي، جولة جولة. والله انت علت بي احمد، انت علت. خالي خالي ما يصير خالي، بدون اغاني، بدون اي شيء. اي عاد ليش؟ يلا. هلا هلا مهاجر حبيبي، كيف حالك؟ اعطيني بوسه، اعطيني بوسه. يا أم احمد، هلا احمد، انت كمان هنا اليوم؟ هلا والله اخواني منورين. احمد فهمي. احمد صاحبي ترى، اصحابي احنا. بس ابوك حرقه ذا شغل هاي ابن الكلب. خلاص هدي مريم. خالي. انا مريم. تكلمنا انا. ابوك حرقه، انا على الوالد والديك. عيب مريم. ابو ابو الحبوب. نواف، ابو نواف. هاي مجنون مجنون. حمد ما انت مو انتهيت وبعد واحد ما يسب بالله. غلط علي. حمد قليل الادب، ليش تطلع مع هاي والله كل الناس يهربوا منك مهاجر، هذه ما تدخلها. يا ابن عارف لسانه مرة تطول. هم تحول وهم تحكي. انا وانت ربي اختك. ربي امك. اعطي له mute احمد حبيبي، اعطي له mute، ما يستاهل. احمد اعطي له mute. انت مشكلتك ويا احمد، مشكلتك ويا خلود. اوقف انا امسح الكاميرا. يحكي علي خال ما يصير. هسه احنا تعال تعال. انتهت الموضوع. احب خلاص جديد. يا حمد مد خلاص. والله انا احب الرجال اللي جولة. يدخلون عليك. ابو خلودك. علي قال محمد خربانة. احمد والله انت عنيف كمان. يا احمد انتهينا شنو؟ خلاص يا حمد مد. عشيرته عشيرته كلها احب. لا تسب خلوده، لا تسب يا حبيبي، لا تسب. عشيرتك، اريد رجال بعشيرتك انيشه. هاي خنيس يعني undercover. ابن العريضة احترقت امه. وانا قلبي مهاجر طلع حمد، هاي حمد هاي مشاكل يعمل مشاكل. خلود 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 الاجدي انا جاي شنو؟ اي ليش دخل هاي؟ كل الناس راح تهرب منك مهاجر والله صراحة. غلط حبي، انت اذا تتصلخ واحد يجي ينام وياك يشوف مهطل. ها حبيبي هسه احنا مو قلنا انتهت السالفة وكل واحد على وضعه، كل واحد هو عال بيه، هو عال بيه. انت شنو انت لوتي؟ يا اخي ما يصير يا عمد ما. هو قال هو غلط وانت قلت له ها انت علت بيه. اي هو ما بالهذا كان قلت له ما انا جيبه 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 يا اخوي يا شو يجيبه، راح بعد اختفى. تدري باكر اذا ما علق الصليب من النجار شو يصير؟ مريم ينزل الفيديو مالتها ويا الداعم وموطن طلع لها حشو مع القاضي فوق. كفو منكم شباب، كفو منكم، كفو منكم على التوبان، وكفو من تكبيساتكم ومن شيراتكم، كفو منكم. Hello. Okay, how are you? ما عاد حمد ما عاجب ترى شكلها، ما شكلك ما عاجبه. حمد ما لا بشرفك. جيب لنا احمد خلينا نهدى الموضوع. خلينا نتونس حمد ما ذبحت امك، خلينا نتونس حمد ما. Okay. اعتذر منك وانتهى. هو غلط علي هسه ويا السالفة، مو غلط علي هسه قلت له انت علت بي. ما اسوي السالفة انت ليش تشغل عقلك وياي؟ اي قول له انت غلطت بحقه. رجع الاغنية حضره. جيبه. هي هاي تحرق البيشه بليشه. منور ممنوع ديوان منور جيبوه. والله العظيم لا تسوون لنا شغلات. استراحة مقاتل ايد ندور. خالو جيبه خالو. دور عليه يا معاول. اي والله راح ننجطل بسببهم ذولا. شغل. اقول لك شنو هاي الاغنيه؟ يقولوا لي خلي يشغل حبل الصواري. شنو حبل الصواري؟ شنو هي؟ حبل الصواري، شنو حبل الصواري؟ والله ما ادري يا خالو. اذا اغنيه حلوه خلينا اياها بشرف. خرب ليشك، طيرته الاحمد، والله طيرته. ولك سب ستيفان، صدق سب ستيفان، دقيق سب ستيفان ابن القحبه، ثواني. من هو؟ من هو؟ مرة. لا هذه كيفك؟ لا كذب كذب حياتك. قلت صدق كذا. ايش؟ ايش؟ جواد مثل الارنب. هذا شكو، انا ما هاي الشباب مستلمينه. كنت بضحك يا بيت، خطير. انا تتورط، كنت احسن كنت احسن ما موجود. خله تجيبه. والله كذا البرنامج جواد الضحك. خليك خليك، لا تنزل. لا خله تجيبه، شي معود. اوف، على بليسكم القاد، على بليسكم القادي. والله شوفوا شكله بالهذا يجي. صدرك وين؟ صدرك مو طلعت صدرك. ها؟ ايه؟ شنو اتذكر قبل شنو راح كلها؟ لا ابغى، لا يا انا من حمد ما تجي ليدك اللدغ صاير لبح الرام اللدغ. Okay. Yeah, great. I'm sorry, no understand. I'm sorry. شلون مؤدبين، تقول لهم I'm sorry، لا يجوز لك، لا يقولوا okay. تعبت. لوجي لوجي لوجي. ماكو لك عرب، ماكو، نا ماكو، نادر ما تلقي لك عربية وتدوس عليها. ماكو. هذا حساب امريكا، اصدقاء كلهم امريكيين. تعال. اي والله هذا ولد خوش قال حكايه عز الغنام. اي والله شباب، تصبحون على خير والحمد لله والشكر، وسنه سعيده هم عليكم اكرر، وبجودكم الله رزقني، بجود الله وجودكم، وكفو من الدعمني، كفو من الفرح قلبي، وربي يستر على اعراضكم، وتحياتي لكم وتحياتي لكل واحد دعمني ويفرح قلب كل واحد دعمني، وتحياتي لكم شباب الغوالي تاج الراس، كفو منكم العراق، كفو. الله يرزقك، الله يفرح قلبك، الله يفرح قلبك. هاي الرملية وداعية وإلى على والد بالك باي حلب بالعراق، على الدبابة وين على يعني شلون انبطنش. تستاهل، كفو منك، كفو، لا كفو. روح نام. اي طبعا راح اروح انام غالي، طبعا راح اروح انام، طبعا ابن العمارة كفو منك، الله يزيدك ويوفقك ويعوضهن عليك بجاه الحبيب محمد انت والولد، كفو منكم كفو. تصبحون على خير، تصبحون على خير غوالي. صاحبك حلو، لا تاكل كله. غير يطفي.